ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي يعني أثاث ثقة toujours جديد، وكما يقول لك يعني toujours جديد، وربي يحفظكم لينا خوتنا. اليوم جينا وجبنا لكم Mendoza 2، Mendoza 2 هذه يا خوتنا اللي راكم تشوفوا فيها ال métrage تاعها فيها 82، فيها 4 portes coulissantes، الراية تاعها تركيه، يعني كيما يقول لك موديفيناها شوية. واللي كيما كانوا العباد اللي كانوا يكومونتيو لنا على Mendoza 2 اللي دار يعني اللي Mendoza 1 اللي دارت ال buzz، يعني كانوا يحوسوا عليها خاوتني، هذيك راهي خلاص. جبنا لكم Mendoza 2 اللي modifiée في البيبان تاعها c'est tout خاوتنا. واش فيها الاخرى من داخل؟ فيها هذه من داخل واللي تاعها كيف كيف كدا، la couleur برك ماشي كيف كيف، وزايدين عليها في موديفيناها في البيبان كيما راكم تشوفوا لهنا. finition تاعها ما شاء الله، يعني كيما يقول لك la couleur تاعها جديدة. خاوتي الداخل فيها quatre étagères، يعني خمسة دفات، باوليو تاعها ابلويت كيما راكم تشوفوا فيه. التقلبيه خاوتنا في الراية ما كاش. ال milieu تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا لهنا ال côté هذا اليسار فيه la traîne plus étagère، وال côté droite فيه deux tiroirs، يعني كيما راكم تشوفوا فيه غامق، هذا الاولاني وهذا ال deuxième خاوتي، plus deux étagères plus la traîne. خاوتنا كيما وعدناكم الصحة، يعني صحة عن اثاث الثقة، تلقاو la finition، تلقاو الصحة خاوتنا. وكيما يقول لك toujours كاين جديد خاوتي، قعدوا معنا. Bon على اليمين خاوتنا اللي فيها quatre étagères، واش فيها على اليسار؟ فيها على اليمين حبي يقول خمسة دفات، finition ما شاء الله يعني bien fini. خاوتنا نولو دوكا le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90. Tête de lit تاعها خاوتنا، يعني حنا كيما نقصدو grand dossier، grand dossier تاعها خاوتنا اللي مخدوم بال tissu Galaxy، Galaxy هذايا يعني ف l'antitache bien fini، حاجة شابه، capitonnage تاعها مخيط مليح. زيدوا تفضلوا معنا خاوتي. Petit dossier تاعها كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي كيف كيف l'antitache. عندك ال pan de lit تاعها كيف كيف، تفضلوا معايا. Capitonnage يعني كيما راكم تشوفوا فيه tissu واحد Galaxy. خاوتي نبروبوزي لكم table de nuit تاعها، table de nuit تاعها كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا، يعني finition داخل ما شاء الله، درنا لها قاعدة زجاجيه يعني ما شاء الله. Finition تاعها كيما راكم تشوفوا مرفوده شوية على القاعة خاوتنا. Métrage هنا فيها 50، يعني كيما يقول لك شي ما يعطل، رانا هنا معكم في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. وزيد نبروبوزي لخاوتي coiffeuse تاعها، coiffeuse تاعها اللي فيها متره، فيها يعني الزجاجة تاعها بلازما كيما نقولوا حنايا خاوتي، الزجاج تاعها ال biseau، يعني حاجة ما شاء الله. Tiroir تاعها bien fini لداخل خاوتنا، يعني ما تحتاج والو كيما يقول لك. فيها trois tiroirs كيما راكم تشوفوا فيها، تقضي cosmétique complet يجي لداخل خاوتنا. وكيما وعدناكم خاوتنا مع اثاث ثقة toujours كاين جديد خاوتنا. السعر تاع la chambre Mendoza 2 اللي هي تواسي 13 مليون و800، وعندنا pack promotion يعني خاوتنا اللي فيه sommier coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند ب 3 ملايين. خاوتنا اللي راه intéressé يتصل بينا، يتصل بينا maximum، parce que علاش كمية محدودة كيما نقولوا حنايا Mendoza، باش ما تصراكمش كيما ال Mendoza الاولانية خاوتنا، يعني جبناها وخلاصت وزدنا جبناها وخلاصت وزدنا جبناها وخلاصت خاوتنا. يعني اتصلوا بينا، اتصلوا بينا ال maximum، وكونوا قد كلمتنا كيما يقول لك. اللي راه داير la commande الاولاني يعني اللي شغل لحقوا والو ماشي مشكل. وخاوتنا كيما يقول لك ديروا j'aime و commentaire وبارطاجيو ال maximum باش اللي ما شافش خاوتنا يكمل يشوف، ويعطيكم صحة وبارك الله فيكم. سلام.